كي تخلقوا لي ام واحدة HD ولا هاش سخط على روسكم، انا شني غلطي؟ تو الضوء قصيتوه، راهو مقصوص الضوء في الولاية اللي نسكن فيها انا، مقصوص الضوء يجي نص ساعة ولا ما نعرفش قداش من ماتش، ما يسالش. رجعوني انا نستعمل في الراديو بعد 85 الف سنة من التطور الدنيا المعاقه. يزيد يقصوا عليك ال connexion، يزيد الماتش يعدوهولك في ال HD ولا هاش سخط على روسكم. شنو غلطة امي؟ انا راهي عملوها 80 ماتش، ومش كان عندي انا، راه برشا كي ندخل حتى الانترنت فيسبوك نلقاهم مش منجمين يلقاو الماتش. ارحم امنا هالوطنيه المعاقه، اكثر زوج جمعيات يتبعوا فيها في العالم، تجيب لي تعدي لي البنزرتي ومانيش ما نعرفش عارف انا l'équipe اللي معاها، والوطن والفريق تمشي تعدي لي في ال HD ولا هاش سخط على راسك. ماك عداها في القناة اللي يعرفوها الناس الكل، ما انا نعرفوا قناه. ارحموا ام، الحمد لله ربحنا باهي واحد شيء، ما الحمد لله. اما يا يرحم امي راني دخلت الويفي بالع، الويفي قاس 55 جيجا تقصوا في جرة l'équipe ات المعاقه والدولة المعاقه نتاع زحي، باش انا تجي امك تسيب عليا الماتش تعديولي في ال HD والضوء يتقص كان وقت ماتش الافريقيا. امس ماتش صفاقس ما تقص، حتى ما تقص اصلا. يرحموا امنا، رانا شعب، رانا عباد ربي بالرسمي. فكوا على امنا ولا سيبوها، ما عادش تعدوا اصلا الماتشوات، خلينا نمشوا ندبروا روسنا نحن. تقول لي انت ثم ناس تعرف، هاني ما نعرفش انا شنو غلطي، انا متابع النادي الافريقي، نحب النادي الافريقي، تجي انت تعدي لي امها في الخلال المخلي وال connexion طايحة والويفي بالع والضوء مقصوص، اما منين انا نتبع الافريقي؟ منين نمشي الرادس انا نجي الخلاء ونمشي نركب في كار وسخط على راسك ونستكي وهم ازرق، ومش في رادس حتى الماتش في المتلوي ولا في سخط على روسك. ارحمونا، ارحموا العباد يا bro، سيب والديا، سيبونا يا bro. عدي الماتش في الوطنية اللي التوانسة كل تعرفها موجودة في التلفزيون، جيت تعدي لي في ال HD والهاش في والهاش كا، منين نخلق لك انا؟ نقعد انا حال فمي نتفرج على ماتش ما نعرفوش ونتفرج على البنزرتي وسخط على راسك. برينا بالرسمي بحكاية راهي باش تسبب، راهي باش تخرجونا من الملة. رحمونا ولا سيبوا امنا. شنو غلطوا انسان يجي يتبع l'équipe اللي يحب عليها، يجي قال لي يعدي لي شطر التوانسة يحبوها الافريقي، شطر التوانسة يحبوا الترجي، وقت اللي انت ماتشات الترجي راهو عملناه ما فماش ماتش، انا نحكوها بالفرشه، فماش ماتش للترجي ما تعديش في الوطنية العادية المعروفة الناس كلنا نعرفوها، كلهم تعدوا في الوطنية. مستحيل فما ماتش تعدى في وطنية غير الوطنيات المعروفين. ماتشات الافريقي تلعب ضد المونستير، تلعب ضد l'Étoile، تلعب ضد équipe ات الكبار، كله عادي يمشي تلقوا طيشوها لك ومرات ما يعدوهاش من الاساس. او برا تبع الراديو يا bro، انا ما عنديش connexion سبحان الله بالع، انا تجي انت تمنيك على امي وتجي تعديها لي في ال HD ولا هاش السخطه اللي حالينها. ارحمونا، ارحموا، عدي الماتش تاع l'équipe ات الكبار في الوطنية الاساسية، الوطنيات الاخرين عدي فيها l'équipe ات الاقل شعبية. بالرسمي راكم ناس مرضى. l'Étoile، صفاقس، الافريقي والترجي هذو من الاكثر شعبية في تونس، تعدي امهم ماتشويتهم، ما تجيش تعدي لي ام ماتش نتاعي في الخلال المخلي نقعد نلوج على امه، نوليش نتفرج على في les applications انا باش نلقى الماتش نتاعي. فوت فوت الموضوع برا، الله لا يبارك اللي شادها الوطنية المعاقه ولا ماهر الكنزاري والتشكيله المعاقه. صحة قديده، صحة صحة بابا، والله لما مش كان بونتم تاع قديده انا قعدنا فضيحة، الله يفضحكم. الماهر الكنزاري سايب امي يلعب تشكيله normal، جيت تلعب لي في ذري مازالوا ما يعرفوش يلعبوا في ماتش في الخلال المخلي في السخانه 80. يرحم امي يا سي بيبي جوارديولا، فهمالي انا حليلي 80 قناة HD والوطنيه الاولى والوطنيه الثانية والوطنيه الرياضية والوطنيه الدراما والوطنيه السخطه، في بالي برنامج فيها وحدينا. حتى كي صبيت امها في 800 تلفزه، ممكن تقول انت التلفزة normal هذه عندنا تلفزه بلازما ما الضوء مقصوص ومانيش حاب نحلها وتقعد تحرق في جرة امها. فكوا على امنا، خلي الواحد يشد ام بلاصتو رايض. شريت récepteur ات، شريت سواقع، كل ما نجمتش هبطها انا الوطنية الرياضية نتاعكم والوطنيه HD والوطنيه سخطه، منين نخلقها لك انا يا اخي؟ ارحموا العباد، سيبوا امنا وعدي في الوطنيات المعروفين اللي الناس الكل تعرفها. راي الوطنية المعاقه هذه والدولة المعاقه اللي شادينها.